كندير حاكمي، كندير تايكواندو، كندير ان ستيب لو ستيب، وكندير واحد ان اوتر سبور اللي هو اليو اف دبليو. سي ان نوفو ستيل كون ا كريي ايسي اون بلجيك اي ماتنون سا مارش دون لو موند اونتيي. دابا حاليا راكم متواجدين في ايفر، هي اللي واحد مدينه ديال بروكسل. مون باركور بروفيسيونيل جي كومونسي à l'âge de 9 ans. J'ai commencé dans ma région à Oujda, tout petit. J'ai commencé vraiment. Allah subhanahu wa ta'ala, mon père il m'a dit, si tu récites le surah ديال الرحمن وعلم القرآن, tu vas rentrer au taekwondo. En fait, c'était mon petit frère qui a commencé avant moi, qui s'appelle Jalal, qui a commencé avant moi, et de là que ça a commencé mon par cœur. J'ai bien récité le surah et j'ai commencé bien le parcours de taekwondo. Depuis ce moment-là, je n'ai pas arrêté jusqu'à maintenant. De 1985. L'activité de taekwondo, c'est un sport olympique, premièrement, qui est aux Jeux olympiques depuis 2000. C'est un sport de combat, vraiment de compétition, qui a maintenant il a beaucoup évolué. تقدم بزاف في التايكواندو، تقدم في هذا العصر دابا حاليا، اللي هو ما بقاش التايكواندو ديال القوه، هو اللي كيعتمد على التايكواندو ديال الخفه والرشاقه، التايكواندو ديال النقاط. يعني كتسجل نقاط، كاين نقطه، كاين جوج النقاط، كاين ثلاثه النقاط، كاين اربعه النقاط الى اخره. والتايكواندو حاليا انا مدير تقني ديال العصبه، كما كيقولوا في المغرب العصبه. إيسي كاين جوج، كاين البرابون فلامون، برابون والون. انا المدير التقني ديال الكومبا ديال البرابون والون، وكندير اربيتر انترناسيونال. مؤخرا كانت في اكادير الاربيتر انترناسيونال، وتوفقت ونجحت في لي زاربيتر انترناسيونال. ودابا انا حاليا هنايا اربيتر انترناسيونال. جو سوي كوتش انترناسيونال اوسي اي entraîneur de combat de mon club Hakmi Team. Mon club, ce qui est parmi les premiers ici en Belgique en fait dans le combat. J'ai un autre sport, c'est en fait ce sport entre guillemets هذه الرياضة اللي كنت مشيت كنتريني في واحد الرياضة اللي هي توربو كيك باور، واللي هي رياضة كتتشابه مع التايكواندو، كتجمع رياضات، كتجمع التايكواندو، لا بوكس، كيك بوكسينغ، كونغ فو، الوشو اي لو ستريتشينغ اوسي، اليوغا اي تو سا، كتجمعهم في واحد الرياضة مع لا ميوزيك، مع الفيتنس، اللي حاليا متواجدة في العالم كامل، اللي هي طايبو. ولكن انا ما درتش طايبو، انا درت طايبو ودرت تيربو كيك باور. ومن بعد بقيت كنفكر اننا نديروا واحد ستيل جديد اللي هو ما كيختلفش على هاد الجوج ديال الرياضات، كيجمعهم بجوج وبنفس الايقاع ديال لا ميوزيك، ولكن بالضرب. يعني كنضربوا باليدين، بالرجلين، بليكو ديال اكسترا، واللي هو اخترعته رياضه كتشابه شويه ما بين هاد الاخر، هاد جوج ديال الرياضات. ومن بعد كنت مشيت لواحد لهولندا، جبرت واحد السيد اللي هو اكسبير كسميتو جيمي بيك، اللي هو كيختار واحد الرياضه اللي هي يو اف دبليو، التيمايت فايت ورك اوت. هاد الرياضه اللي انا دابا كنتواجد معاه، بما انني انا هو الماستر هنايا، انا هو لو ريبريزونطون اوفيسيال ديال بلجيكا ديال يو اف دبليو. يعني انا كنفورمي لي زونترينور الى اخره. هي رياضه اللي كنشوف عندها واحد التشابه مع التايكواندو، ولكن بلا ميوزيك. عن طريق التايكواندو جيت لاوروبا، يعني التايكواندو هو اللي جابني لاوروبا. جينا كنلعبوا هنايا وبقيت في واحد النادي وهذا، والحمد لله دابا رحنا. يعني لا موتيفاسيون اللي موتيفاني هي خلاصه هما لي كومبيتيسيون، لي كومبا. من بعد تواجدت راسي في التدريب، كندرب، شفت راسي مزيان انني كنكون ابطال. خدينا كاس العرش اللي هو متواجد هنا في ما بين لي كوب، اللي هو الكاس تاع سيدنا نصره الله. انا اللي خديته في اول العام ديال سيدنا من تولى الحكم. يعني انا اللي خديت هذا الاخر، النادي ديالي في وجده هو اللي خدا، وبقات جات هكا، بقينا هكا حتى دابا الحمد لله راه كلوب ما بين الاوائل هنا في بلجيكا.
الميدان كاين العراقي، وسيرتو ملي كتكون جون وكتبدي في واحد الميدان واللي كيكونوا الناس اجي فايتينك في الميدان واللي ما كيبغيوكش. كاين واحد بين قوسين شويه ديال الحسد، شويه ديال انهم لاج جاتهم ما قدوش انهم يديروا يواكبوا العصر مع الانسان اللي هو جون. حتى انا غادي تصرى لي نجي واحد الوقت اللي غادي نكبر غادي يكونوا لي جون غادي يكون العراقيل لا هذاك، ولكن بالعكس هاد العراقيل هاد لي زوبستاكل هما اللي خلاوني نوصل لهذا اللي راني فيه دابا حاليا هنا في بلجيكا، وما عمري نوقف على هذه، وبالعكس اننا نختار لنا رياضه جديده والى اخره. الاخ حكيم منير التقيت به في المغرب يعني، ومارسنا رياضه التايكواندو انذاك في نادي النجوم المركزي بمدينه وجده، ثم انتقلنا هنا. وجدت الاخ منير سبقني الى ديال المهجر، وجدته هنا ثم واصلت معه رياضه التايكواندو. الاخ منير يعني رياضي يعني بصفه خاصه، مدرب يعني خاشن، مدرب بدون تهاون يعني التجربه المغربيه يعني الصلبه في رياضه التايكواندو. الاخ منير يعني نحن وراءك في صنع ابطال من ديار المهجر، ابطال المغاربه من ديار المهجر يعني، ونواصل معا يعني لحصد الالقاب والكؤوس ان شاء الله الرحمن الرحيم. Mounir, c'est quelqu'un qui est quelqu'un de très sympa, quelqu'un de caractère. Il nous donne beaucoup de motivation lors de nos entraînements. Il est toujours derrière nous pour nous motiver. Et c'est une personne qui ne va jamais lâcher ses élèves. Je tiens à donner une parole à mon entraîneur, Mounir Hakimi. Je compte lui dire un grand merci, car depuis que j'ai commencé, il m'a toujours soutenu, il ne m'a jamais laissé tomber. Quand j'avais des compétitions, je n'avais pas les moyens de les payer, il était toujours là derrière moi. C'est aussi lui qui m'a poussé dans mon premier championnat de Belgique junior. Il m'a fait une proposition, il m'a dit fonce. Deuxième championnat de Belgique senior, il m'a dit aussi fonce, même si tu perds, c'est pas grave. Et malgré ça, j'ai gagné. Et je tiens à dire que tout ça, c'est grâce à lui. Le conseil que je peux donner pour les jeunes qui me regardent maintenant, qui veulent suivre mon trajectoire, qui veulent suivre ce que j'ai fait, parce que j'ai fait beaucoup de choses. Deux choses. Être dans le bon chemin, écouter le prof, travailler et se tracasser pas de reste. باللغة العربية يسدوا ودنيهم، كيحلوا عينيهم، يسمعوا المدرب ديالهم. إن كاين مدربين أكفاء في المغرب وهنايا بجوج، كاين مدربين أكفاء اللي كنعرفوهم بزاف، خاصهم يسمعوا المدربين ديالهم، خاصهم يتبعوا، خاصهم يحبوا هذه الرياضة، الحب ديال هذه الرياضة، خاصهم يبغيو التايكواندو. إلا ما كانش الحب ديال التايكواندو راه ما غاديش يوصل، واخا المدرب يكون إطار راه التلميذ ما عمره يوصل إلا ما كانش هو كيبغي هذه الرياضة. يفو ايمي لو تايكواندو. إن شاء الله اون سي با سكي الغيب يعلمه إلا الله، ولكن Mounir Hakimi de demain être toujours au plafond. Et mes enfants grandissent dans le sport. الله يخلي لي الزوجه ديالي والاباء ديالي لان هما اللي عاونوني بزاف في هذه الرياضه. ان لو كان بلا بهم هما الام ديالي والاب ديالي والزوجه ديالي راه ما غاديش نقدر نوصل لهذا اللي راني فيه دابا.